أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، رمضان كريم عليكم وتصوموا وتفطروا على خير. ورجعنا لكم في حلقة جديدة ومثل جديد. ناس كفوت وناس لفوت، هو يجي من الخلا وهي تجي من البيوت، لا يد غوت ولا يخلو كلمة تفوت. معنى المثل ده شنو؟ بيضربوه لنا للمرأة اللي بتكون نقاقة من الصباح، أول ما راجلها ده خلاص هو طلع مشى على الشغل، هي بتلفح توبة وبتبقى مارقة خاشة في بيوت الحلة، يعني من البيت ده للبيت ده ومن البيت ده للبيت ده، وما بتهتم ببيتها نهائي، وما بتشوف الحاصل عليه شنو، لا من نظافة لا من واجبات أولادها عايزين شنو، ولا بتشوف راجلها ده أصلا هو عاوز شنو وتقوم بواجباته. أول ما يجي من السوق طوالي بتلاقيه بس بينيكا، يعني احنا ونحن ونحن ودايرين وفعلنا وتركنا وكده. يعني هي أصلا من الصباح حامي في الحلة ما عملت أي حاجة، أول ما هو يجي خلاص تبداه لك نقة كتيرة، فبقوموا بيضربوا لنا المثل ده. وبكده بتكون انتهت حلقتنا لليلة، ونلتقيكم في حلقة جديدة ومثل جديد.